هذه واحدة من أقوى شاشات LG لعام 21. سعرها عالي ولكن خصائصها جدا مجنونة. شاشة LG C1 شاشة OLED تبدأ بأحجام 48 وتوصل لهذا الحجم، حجم 83 إنش. تعتبر مثالية لمشاهدة المحتوى وحتى في الألعاب. تدعم منافذ HDMI 2.1، تتيح تردد 120 هرتز، خصائص زي الجي سينك والفري سينك وكثير من الأمور الأخرى. خلوني أعرفكم على الشاشة وبالتفصيل مع كامل الاختبارات على كل أنواع محتوى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. خليني على طول أروح للشاشة، وقبل ترى مسألة الشاشات مرة صعبة في الاختبارات، فأكيد أقدر أي واحد يعطي لايك لهالفيديو قبل ما يكمله، وكمان احتفظوا فيه إلا ما تحتاجوا التقنيات اللي موجودة في هذا الفيديو، وإن شاء الله تكونوا أحد المحظوظين اللي عندهم هالشاشة. أبدأ بالتصميم، والشاشة نحيفة جدا مع إطار عريض لتثبيتها على الطاولة. تقريبا ما فرقت كثير عن CX اللي نزلت السنة الماضية. الشاشة أكثر ما يميزها عن بقية الشاشات هي دعمها لتقنية الأوليد، واللي تعطي ألوان طبيعية وعمق سواد عالي جدا، وهذا لأن كل بيكسل في تقنية الأوليد ذات الإضاءة وتسمى سيلف ليت بيكسلز. هذا الشيء يعني أن البكسلات ما تحتاج إضاءة خلفية، لأن كل بيكسل يمتلك إضاءة خاصة فيه، وهنا تسريب الإضاءة ما راح يكون موجود، والإضاءة راح تشتغل بحسب اللقطة، بعكس شاشات ال LED الأخرى واللي تمتلك إضاءة خلفية منفصلة عن البكسلات. الحين عشان أوضح، كل بيكسل يضيء يعني تقنيات مرة قوية وعالية، فالسعر بتسمعوه في النهاية. موضوع صادم، ولكن الحمد لله اني قاعد اجربها واختبرها واستخدمها كمان. بعد التجربة الشاشة عطت الوان مشبعة وحيوية وبمستوى تباين عالي جدا. نفس الشيء في المشاهد المظلمة. تسريب الإضاءة غير موجود في الشاشة، لكن في نقطة لاحظتها، مستوى الإضاءة مو بالشيء العالي، يعني متوسط. وحتلاحظوا هذا الأمر أكثر لما تشاهدوا لقطات مظلمة في الفترات النهارية. وتمت التجربة باستخدام تقنيات زي الدولبي فيجن المرئية، واللي كانت على منصات زي الأمازون برايم، وبرضه استخدمنا تقنيات ال HDR الأساسية في بعض أنواع المحتوى من نتفليكس. الشاشة تمتلك معالج ال A9 بجيله الرابع الجن 4 بتقنية ال 4K والذكاء الاصطناعي. طبعا الذكاء الاصطناعي والخوارزميات لتحليل المشاهد، لتحسين جودة المحتوى، زي إزالة الإزعاج الديستورشن، البكسلات الصغيرة ذي، واللي تلاحظوا أنه قاعد يسوي جهد في تعديلها في بعض أنواع المحتوى القديمة بدقات أقل من ال 4K. وتحسين التباين كمان يصير من خلال هالمعالجة، وتشبع الألوان حيكون باين جدا. برضو الشاشة تدعم تقنية الأوليد موشن برو، واللي تساعد في تقليل الضبابية لتقديم صورة سلسة، خصوصا في المحتوى السريع زي المحتوى الرياضي. جربنا نشغل محتوى 720 عشان أوضح يعني مرة الدقة نازلة فيه، عشان نختبر ميزة الأب سكيلينج، اللي هي خاصية تخلي الشاشة لما المحتوى دقته نازل ترفع الدقة وتعالجها. بعد التجربة بصراحة الجودة كانت مقبولة، وأحيانا عادية جدا، لكن قابلة للمشاهدة، وأحيانا تعتمد على نوع المحتوى المعروض. هذا الكلام مو يعني انتقاد في الشاشة، ليش؟ لأنه المحتوى لما يكون دقته مو عالية حتصعب على أي آلة أنها تحسن من جودته، فحيكون في حد للتحسين. فبعد ما صار التحسين وشاهدنا المحتوى كان مقبول، فأكيد اللي ما عنده محتوى دائما بدقة عالية Full HD 4K وغيرها من أنواع المحتوى يمكن ما حيستفيد الاستفادة الكاملة من نفس هذه الشاشة. زي موضوع القنوات الفضائية. ترى القنوات الفضائية مهما كان نوع الريسيفر لابد يكون دقة من القناة تبث فيها. القناة لما تبث بدقة نازلة مهما سويته ما حتلاقوا ان الجودة تصير افضل. ارجع لمحتوى ثاني واللي هو الفول اتش دي. الجودة والوضوح افضل بكثير، وتقريبا في بعض انواع المحتوى يمكن ما تلاحظوا اصلا انخفاض الجودة، وبشكل عام تعتبر جيدة جدا. فالمعالجة بالمحتوى حق الفول اتش دي مع هالشاشة كان مرة ممتاز وفي محله. الشاشة تدعم تقنية ال HDR 10 برو. هذا النوع من ال HDR يضبط السطوع عشان الالوان تظهر بشكل حيوي وافضل. برضو الشاشة تدعم تقنية اسمها دولبي فيجن اي كيو، يعني كنا نقول الاي كيو والذكاء مو اصطناعي، الذكاء مع تقنية الدولبي فيجن. هالتقنية تضبط إعدادات الصورة بحسب المحتوى المعروض والبيئة المحيطة في الغرفة. مثلا لو كنتم تشاهدوا محتوى في الفترة النهارية راح يزيد عندكم مستوى السطوع والتباين والألوان تلقائيا، والعكس بالفترة المسائية فتتخفض الأمور هذه تلقائيا عشان يعطيكم أحسن محتوى. الشاشة تدعم ال HGIG، هي ميزة في ال HDR للألعاب، تساهم في إعطاء ألوان أوضح وأفضل في ال HDR، والمتعودين عليه يعرفوا الميزة دي. والتوضيح، لازم اللعبة كمان تدعم هذه التقنية عشان تشتغل معاكم.
LG C1 زي ما ذكرت في بداية الفيديو تجي بدقة ال 4K وتدعم تردد ال 120 هرتز، ومعدل استجابتها مرة ممتاز اللي هو 1 ملي سكند، ويعتبر ممتاز جدا وراح يفيد محبين الألعاب التنافسية اللي تتطلب استجابة عالية. والشاشة تدعم تقنية جي سينك من انفيديا، وتمكن من مزامنة الإطارات في الألعاب مع معدل تحديث الشاشة عشان تتخلصوا من مشكلة التقطيع والتعرجات. وترى فعليا اختبرنا هذه التقنية مع كرت انفيديا فعلى كمبيوتر، نعم تجميع. فالفكرة انه هذه الشاشة يمكن واحدة من افضل المونيتورز اللي يمكن تجيبوها، واحدة من اغلى المونيتورز اللي يمكن تجيبوها، يعني حتى شاشة كمبيوتر باختباراتنا ضبطت، والشيء هذا عطى سلاسة جدا عالية مع التقنيات ومع تجربتنا في نفس الكمبيوترات. وفي تقنيتين ايضا اللي هي الفري سينك والفاريبل ريفريش ريت، مدعومة هالتقنيات وتقريبا فكرتها نفس فكرة الجي سينك من انفيديا ولكن هذه من شركات اخرى. الحين الشاشة تدعم ميزة ال ALLM. طيب وش هي Auto Low Latency Mode؟ هالنمط بيتعرف على جهاز الألعاب أو الحاسب بشكل تلقائي، وراح تقل أي عملية معالجة في الشاشة عشان سلاسة استجابة الألعاب ما تتأثر. خلنا نشرحها أبسط. لما تشغلوا فيديو من أحد منصات الفيديو بيتم معالجته، بتعطيكم الصورة لأنه أموركم طيبة، حيعرض الفيديو حيعرض أموركم كويسة. بس لما تلعبوا ألعاب ما ينفع إنه اللعبة قاعدة تتعالج وتطلع لكم ومن ثم أنتوا تحركوا يمين تحركوا يسار وتروح الأوامر وترجع لكم صورة جديدة وبرضه تتعالج الصورة وتشوفوها. هالأمر وذهاب المعلومات ورجعته مع معالجة الشاشة بيأخر لكم مدة الاستجابة، يعني بتحطوا يمين بتلاقوا فيه تأخر ولو شوي. هذا التأخر هو اللي حيتم إيقافه مع هذه التقنيات. وجربنا أجهزة ألعاب أخرى زي البلاي ستيشن 5، وجربنا لعبة الكول اوف ديوتي بلاك اوبس كولد وور بالتحديد، واشتغلت بتردد ال 120 هرتز، وما اقول لكم كيف السلاسة العالية كانت موجودة، وعطت نفس التجربة الموجودة في شاشات المونيتورز الخاصة بالالعاب واللي اصلا مهيئة فقط للالعاب. وفي لعبة جوست اوف تسوشيما اللي هي دايركتورز كات نسخة المخرج الخاصة، قدمت الوان جميلة وسواد عالي وحتى الاستجابة كانت عالية، ونفس الامر كان في تجربة لعبة ديمن سولز. الحين انتقل لجهاز العاب ثاني والاكس بوكس سيريس اكس. جربنا لعبة جيرز 5، اشتغلت برضو بال 120 هرتز، قدمت نعومة وسلاسة واستجابة عالية. ونفس الشيء مع الفورزا هورايزن 5، قدمت الوان حيوية ونعومة واستجابة عالية، واشتغلت كمان على 120 هرتز. وارجع واكد تجربة البي سي اللي جربنا عليها العاب زي الفورتنايت على اعلى اعدادات، والنتيجة كانت ممتازة. الألوان مشبعة، الاستجابة والإطارات عالية. وبرضو جربنا Resident Evil الإصدار الثاني، الألوان كانت حيوية ومشبعة، وعمق السواد اللي قدمته ممتاز، ومستوى التباين عالي. الشاشة تدعم نمط محسن الألعاب اللي يبين أشياء كثيرة زي معرفة الإعدادات اللي تشتغل عليها اللعبة، زي معدل الإطارات، نمط ال VRR، ويبين كمان إذا كان نمط زمن الاستجابة فعال أو لا. برضو هذا النمط يمكن من تخصيص اللون الأسود والأبيض للاعبين عشان يسهل موضوع الرؤية لهم، ويوفر مجموعة أنماط مسبقة بحسب اللعبة اللي قاعدين تلعبوها. تقريبا الشاشة هذه ما راح تخيبكم أبدا في الألعاب، سواء في الألوان أو الاستجابة. فبالفعل تحسوا أنه الشاشة تطورت بشكل جدا كبير بالمعدل حق الانعاش والتقنيات، والالعاب عطت الفريم ريت العالي والتقنيات العاليه. فالالعاب لما تدعم هذه الامور حتشتغل على هالشاشه زي العسل. الشاشه تدعم اشياء اخرى زي تشغيل الوسائط من خلال منفذ اليو اس بي، تدعم يعني ملفات زي الام بي 4 الام كي في، وبرضه تدعم تشغيل الترجمه من نفس اليو اس بيات. الشاشه تجي بنظام الويب او اس، واللي حصل لها تحديث على نفس الواجهه، وتجي باسلوب الدرج. مثلا القائمه الاولى تستعرض لكم جديد الشاشه، الثانية تستعرض تطبيقات عرض المحتوى زي يوتيوب، نتفليكس، ابل تي في وغيرها، والثالثة اعدادات الشاشة والتوصيل. ولا ننسى ان التحكم عن طريق ريموت الماجيك ريموت كنترول اللي يعرف انه يقدم تحكم بالحركة ويطلع لكم زي الفارة بالمؤشر اللي يطلع على الشاشة. وللتوضيح الريموت نفسه حصل على تغييرات بسيطة جدا. ابرز تغيير صار لها لاحظناه انه صار في NFC، نعم صار في تاتشنج للNFC في حال ملامسته للجوال، بيعطيكم مزايا اضافية زي امكانية بث صوت الشاشة على الجوال مباشرة وبدون ما تدخلوا على الاعدادات من الشاشة، او مشاركة محتوى زي صور وفيديوهات وارسالها للشاشة عن طريق الNFC.
مع الأجهزة المدعومة، وحتى صار تشغل صوت الجوال على الشاشة أو بث شاشة الجوال عليه. الموضوع هذا ترى موجود في شاشات ثانية، يعني مثلا سامسونج مسوين زي المزامنة ولكن برضو لازم الشاشة والجوال من نفس النمط. هنا حطوا لكم تطبيق يمكن على كل أنواع الجوالات بإذن الله. وعلى طاري الThinkU AI ترى مدعوم في الشاشة وراح يمكنكم من التحكم بأجهزتكم المنزلية من خلال الشاشة، أو حتى لو كانت من LG أو كانت مدعومة من نفس منظومة الأبل هوم كيت، وتقريبا فكرتها نفس الThinkU AI. وسويت فيديو تفصيلي في كثير من الأجهزة، ثلاجة، غسالة، نشافة تصحون وأشياء كثيرة. يمديكم تشيكوا على الفيديو، بحط لكم رابطه وبذكركم عن هالفيديو نهاية الحلقة. الشاشة تدعم إمكانية بث المحتوى لو كان جوالكم أندرويد، وبرضه تدعم ميزة الإير بلاي اللي تمكنكم من مشاركة محتواكم على الشاشة لو كانت أجهزتكم من أبل زي الآيفون والآيباد والماك بوك. الشاشة تدعم أنماط توفير الطاقة، وهنا راح يتم خفض السطوع لتقليل استهلاك الطاقة فيها. الشاشة تدعم ميزة ال AI Sound والصوت بالذكاء الاصطناعي اللي يحسن التجربة الصوتية عن طريق ضبط مستوى الصوت بحيث يكون متناسق مع المحتوى المعروض باستخدام الذكاء الاصطناعي. الشاشة تدعم تقنية الدولبي اتموس، تجي بنظام صوتي 2.2 كقنوات بقوة 40 واط، وتدعم تقنية الدولبي اتموس. وبعد التجربة الصوت جيد جدا، نقي، واضح، توزيع مرضي، وبشكل عام يؤدي الغرض. وأكيد بيفرق معاكم حجم الغرفة ومكان وضع الشاشة على تجربة الصوت. الشاشة تدعم الواي فاي العادي والبلوتوث 5، ومن ناحية أيضا بسرد لكم بعض أبرز المنافذ. فعندكم 4 منافذ HDMI 2.1، 3 منافذ USB، منفذ شبكة، منفذ اوبتيكال اوتبوت للصوت، ومنفذ ساتلايت عشان تشبكوا عليه كابل الريسيفر حقكم. شاشة ال LG C1 بحجم 83 انش متوفرة في السوق السعودي بأحجام متنوعة. الحين السعر لحجم 83 انش الموجود معنا في اسعار رسميه، يعني تبدا من 25 26 الف ريال. العملات الاخرى حطيتها امامكم، واحيانا تلاقوا السعر فجاه صار 48 و50 الف ريال. نعم، يعني اكثر من 10,000 او حتى 13,000 دولار. والشاشه اقدر برضه ارخص مزاياها بالتالي: شاشة خرافية تقدم ألوان وتباين عالي، والتسريب فيها غير موجود، ومشاهدة المحتوى عليها شيء مختلف، يعني مرة مرضي. استجابتها عالية، تدعم ال 120 هرتز، تعتبر منافس قوي لشاشات المونيتورز المخصصة للألعاب ولكن مع استثمار عالي. متوافقة مع تقنيات زي الجي سينك والفي ار ار، واللي تعتبر مفيدة جدا في الألعاب. حتى لو السعر عالي أكيد في أشياء تمنيتها تكون أفضل. معدل السطوع تمنيت لو كان أعلى، خصوصا إنه المشاهدة المظلمة سطوعها ما راح يكون مرة عالي في الفترة النهارية. وشاشات الأولد تعاني من مشكلة التطبيع، فيبغى لكم حرص أثناء استخدامها. نفس الشاشة فيها أنماط داخلية مبنية فيها تساعد إنه على طول تطلع لكم بعض التأثيرات على الشاشة، بعض الواجهات، وهي نفسها تحاول تحرص على إنه ما يصير تطبيع على نفس الشاشة. وأشوف إنه هالأمر بالفعل خفض من التطبيع، ولكن في حالة مشاهدة القنوات الفضائية لساعات وساعات وبسبة شعارات القنوات اللي ثابتة في الزوايا، دائما حتلاقوا في قلق في مسألة التطبيع، وإن شاء الله أنه ما يوضح معكم أبد. المهم لما ما تستخدموا الشاشة طفوها. والأمر الثاني، ما هي مهيئة للاستعراض الكامل، يعني انكم بس تشغلوها وتشغل عليها ريسيفر وبس. لا مو لكذا صار. اذا تبوا تسووا زي كذا وتخلوها بدل ما تكون هالمستطيل الاسود وقاعد يعرض شيء، اختاروا نمط الفن اللي موجود فيها واللي مهيئ عشان يضبط لكم الريفرش ريت، ودائما يعطي لوحات فنية تحافظ على الشاشة وتبين جمالها بشكل كامل، وتصير تحفة من المكان اللي انتم حطيتوا فيه الشاشة. ونهاية الفيديو ايش رايكم؟ اكمل على موضوع الشاشات؟ نكمل نراجع شاشات اكثر واكثر ولا لا؟ ولا انسى الحين كمان اذكركم يمديكم تشوفوا الفيديو الثاني المخصص لمنظومة الثينكيو. برضو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اذا ودكم احد يجيب لكم هالشاشة ارسلوا له الفيديو وقولوا لي وش ردة الفعل حقته في التعليقات، خاصة لما يشوف السعر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.